يقول الزين مول الهمة كيما الحيط والفاس، وطول صومو غالي للبيع والكراء، وخسرت الرجالة كيما حديد لماس، الشين ديما حافي والزين من مضى، وكاين اللي ما تقول الله زاد نحاس والذهب المعور ما يركبو صداع. الله الله. واللي ما غرا ما حوس الا فريسه بلا راس، الزين حتى ميت تلقاه يذكر، وين كان الميعاد يجيه كي الحواس، وما يقولش والو لو كان يدبر، والخساره في الواجب ما تقولش فلاس، وين كان المعروف يزيد في العمر، والكريم حبيب الله كون الناس في الفاس، والبخيل الصغار عندنا خبر. وكون طيب والجود تعود قاع للناس، وين همود الفعل الشين يتنكر، ينوض في الشعاله تلقاه كي الدرياس، ما يبانش ورقه مسطور في الشجر، والكرم والسجاعات يعدها ناس، المزوب يناقص ماهوش كي الحر، الرذل والحماقه ما يطلعوا ساس، كيف في الغيغ يزيد يغرق اكثر، يا اللي قاصدني نعطيك فايده راس، وما نجح في الدنيا سوى اللي يصبر. الله اكبر. والصبر شجاعة تدريب كيل القرطاس، قيل لي قلبه قاسي يحمل الصبر، ولا اللي مضيق متعوب موش لاباس، ودايما متلقي عيب ولا البر، وما تجي عدو همه ما تغدروا ناس، ودايما يترامى كي ناقص النظر. حليلو. تحديثه يا فاهم موش عاجب الناس، لا غرا علم الدنيا لا غرا وغر، الكاتبة تأتيني لو كان في الطرية، كون هي في السلقام دخلت البحر، وشرعته لي سهل قابل ثنية، الجهل غية رامى قابل وعرض، جميع من اللي يجهل تديه وبجية، يطيب الشيطان اللي هو على الجمر. ويا اللي عندك عقلك ما تدير شيء، وما يونسك غير فعلك ليل في الكبر، وها تطمع بالمال تقول راه ليا، حالتك كيما حال التاجر اللي يكسر، فوق في التماتر ما تصيب حية، اللي يقعد للوارث لنسام اذكر، يا اللي راقد ظن راه يخذيك، ويهلكك في الدنيا او الاخره اكثر، وها تامن في الدنيا نوصيك، راه ما يا منها غي ناقص العقل، وقد ما تتمتع فيها ايام وسنين، ما تفيقش بها نظول كي الظل، وراه الراجل يا خاوتي لا دين، يا اما تنساسك برصوص بالحجر، ملح الكلام الطيب كي السكر بنين، مضحوف الكتبه ومسق مسطر، ولا اللي ناقص قافيه لا تخرنين، كي البيع الفاسد لوز الله عبر، ولا تدوم الغويني هاكا مسكين دائما من الذبح والجاي اكثر. يا ربي يا ربي. اسمه يا الغويني يعني.